السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الاخوة والاخوات في هذه ال caméra cachée جديده. اليوم رانا درنا caméra cachée من نوع خاص. تبعوا معنا هذا الفيديو اللي درنا لهم فيه اسئله، وان شاء الله هيكونوا فيه جوائز بعد ما يجاوبوا علينا. حاب تربحوا معي جائزه؟ تبعوني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا مع المشترك رقم 1، المشترك رقم 1 اللي راح ان شاء الله يفوز معنا بجائزة بعد ما يجاوب على السؤال. السؤال راح يكون بسيط ان شاء الله، هو كان يقدر يجاوب عليه راح نمدوا له جائزه. معنا، عرفنا بروحك صح؟ قريش عبد الرحمن. قريش عبد الرحمن، شحال عمرك؟ 18. 18 سنه. ما تقدر تعرف تجيب، يعني تقريبا تجيب. نسقسيك سؤال بسيط في الرياضه: شكون هو اخر مدرب قدام المدرب الاخر تاع المنتخب الجزائري؟ بلماضي. بلماضي. مبروك عليك. اخونا عبد الرحمن فاز معنا بجائزه. يتقدم معنا الاخ، صوروا صور الجائزه. نديروها على الطرف. في رايك واش قادر تكون الجائزة تاعك؟ قدم انا موسى، صور، قدم قدم صور. في رايك واش قادر تكون؟ واش متمني تكون الجائزة تاعك ان شاء الله؟ بصله. فاز معنا عبدو بصله، بصله، يفوز معنا عبد بصله. ها مش كوبيش. ايش رايك وش شعورك بالجائزة هذا؟ الشعور تاعك، الشعور رائعه، شعور رائع. بصله بصله هذه تصلح طيبها الليله، تحطها في القدر. نعم. هيا صور، هيا ساعة الصاشية، ساعة الواحد سميرك حال. هيا برك، هيا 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 هيا، غاشي كل يتفرج يا موسى. قدم لينا، قدم لينا مسابقة، عندنا مسابقة. بما انك انت رياضي سابق وكلش وتعرف الرياضة، غنسألك سؤال ومعاك جائزة، تقدر تربح جائزة معنا. ان شاء الله يا رب. السؤال يقول: لاعب جزائري مشهور يبدا اسمه بحرف الراء. حرف الراء. ها اسمه، واعطينا الاسم الكامل ها. ما تقول، ما تقدرش تقول يا رب قديم. نعم، داها لك، اروح عمنا سعد دا الجائزه. دور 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 الجائزه، شوف صرفوا عليه. هيا هذه جايزة هيا. شوف انا دور هنا، صور دور. هنا. نعطوا له عمي. جايزة. في رايك واش قادر تربح عمي سعد؟ استنى استنى، واش قادر تربح عمي سعد؟ في رايك واش متمني تربح؟ ها. واش متمني تربح؟ اللي كان. لاقم لاقم يدك اطلق. باش معنا محقن يا عمي سعد، ربح معنا محقن. ايش رايك يا عمي محسن؟ مليح. مليحة. مليح. شعورك؟ مليح ما شاء الله. محقن. والنار هي حاجة راح في القمة. راح عليك محقن يا موسى، لك انت. ادي يا عمي سعد، خلاص دقيقة جديد، ادي احنا ندير caméra cachée يا عمي سعد. ايوه. معنا لكن عمي ما سعد. قلت مليح. ها وكما يقولوا مبروك عليك يا عمي سعد. يبارك فيك، نحكم عليكم ان شاء ان شاء الله. الله ان شاء الله ان شاء الله. خليه ما تفوزيش. دور دور الجمهور يشوف، دور. دور دور. هيا هيا معنا، والجوائز ما زالت متوسعه معنا. هيا معنا خونا مسابقة مع رياض خونا، رياض خونا مشهور يبيع تمر. رانا مسابقة اليوم معنا رياض يشارك معنا اليوم. سؤال وجواب، سؤال وجواب، والجوائز كاينين. الله يبارك. السؤال اسالك: العام قد فيه نص شهر؟ لعب 12. 12. صرفقوا عليه. هيا هيا، مبروك عليك، فاز معنا بجائزة. هيا اروح، واش حاب تربح يا رياض خونا انت؟ يا تبارك الله كتبرب. هيا لا ربح حبه طماطم خونا رياض، راك في الصبح حبه طماطم معايا. بارك الله فيك. وكل متقبلين الجوائز واحد ما عارفين. رمضان كريم. ايوا، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. العقوبة العام الجاي. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا الاخ عبد الرشيد هموش، هموش. احد المعروفين في بلديه مزغيش، وهذا وهذا العضو السابق في البيش السبادي احمد هموش. مرحبا بك. راح يشاركوا معنا في المسابقة. واش تقولوا للناس مزغيش في خلال شهر رمضان؟ يا خويا، رمضان كريم كل سكان سيدي مزغيش، ان شاء الله نتموه بالصحة والهنا. بوردو عمي عبد الرشيد، في اي عام استقلت الجزائر؟ 62. مبروك عليه، صفقوا عليه، صفقوا عليه، هيا صفقوا. ايوه تقدم معنا الجوائز، روح قدم قدم انت موسى، شوف قدم الجوائز. نبداو بعمي عبد الرشيد. عبد الرشيد، واش حابين تربحوا عمي رشيد؟ يعني مش ما تمنيش تربح. هذه الجائزة الاولى عمي عبد الرشيد، ملعقه، ملعقه. احكي مع عمي عبد الرشيد، ملعقه. دور صور عمي عبد الرشيد، ايش رايك فيها؟ الحمد لله رب العالمين. ملعقة جيدة من الصناعة الصينيه. ممتازة. وبهذا ننتهي من هذه الحصة الخفيفة الظريفه. هذه كانت فقط يعني للضحك فقط والمتعة مع الاخوان، ومش الهدف تاعنا الاستهزاء ولا حاجه، ولا غير باش نضحكوكم. بارك الله. ايوا زيد صورنا الشيخ جاد. عمي مسعود. عمي مسعود، عمي مسعود، ايوا. For me, I can't speak with you ايوا. because I am fasting. لانه صايم، قال لك ما نقدرش نهضر معاكم، نلقاوكم لا اقل. وهذا الفيديو او باش ننشروه اصلا الناس مزغيش، لانه ال caméra cachée تمشي بزاف، ماذا بينا حنا ننشروا مزغيش بلقطات كيما هادو، راهي ظريفة ولكنها تنشر مزغيش الثقافه. هذا احمد نائب صح حقيقي. عمي عبد الرشيد معروف هنايا، قدر دير له publicité صغيره، يبيع الشيفون، معروف في مزغيش حروش، يعني معروف partout.